السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. جيتكم اليوم بوصفة جديدة واللي هي حلوة المعجون أو حلوة السكرفاج أو صبر الرشراش، حلوة جزائرية معروفة ما كانش فينا اللي ما يحبهاش. جبتها لكم اليوم بمقادير مضبوطة ووصفة ناجحة من أول تجربة، راح تبقى معكم طرية لأطول مدة ممكنة وراح تجيكم هشيشة كيما الموسكوتشو. تبعوا معايا المقادير وطريقة التحضير. هنا بالنسبة للمقادير عندي 6 بيضات بدرجة حرارة المطبخ، عندي كاس من الزيت، عندي كاس ونص من السكر. بالنسبه هنا للزيت نورمالمون نديرو كاس ونص، ولكن انا هنا درت كاس من الزيت وزوج مغارف من الزبده، زوج مغارف مملوئين تاع زبده تكون هكا ماشي ذايبه، كيس خميره كيميائيه، فانيليا، عندي كاس نص مايزينا ونص حليب بودره. اللي ما عندهاش حليب بودره ديروا كامل مايزينا. عندي الفارينه حسب الحاجه. انا هنا في بلاندر، تقدروا ديروا بالبلا، تقدروا ديروا بالباتور، كما تقدروا ديروا بيديكم. تخلطوا المكونات تاعكم واللي هي 6 بيضات مع الكاس تاع الزيت ومع زوج مغارف تاع الزبده وكاس ونص تاع السكر العادي والفانيليا. هنا راح نخلط هذه المكونات مع بعضها حتى يتجانس الخليط ونتحصل على خليط خاثر ويكون سائل نوعا ما. راح نخلطهم مليح باش يندمجوا لي مع بعضهم. هنا تحصلت على هذا الخليط الرغوي، راح نفرغه في ريسيبيون لا في بول، نضيف عليه الكاس هذاك المزيج تاع الكاس اللي ما بين الحليب البودره والمايزينا. هنا الحليب البودره راح يعطيكم هشاشه وخفه للوصفه تاعكم وتبقى طريه معكم اطول مده ممكنه. كما قلت لكم اللي ما عندهاش حليب البودر تقدر تستغنى عليه وتعوضه كامل بالمايزينا. وراح نبدا نضيف كيس الخميره الكيميائيه ونبدا نضيف الفارينه. هنا بالنسبه للفارينه نتوما اللي تتحكموا في القوام، كاين اللي يحب الحلوه تاعو تجي يابسه، كاين اللي يحبها تجي مفشفشه كيما الموسكوتشو. انا هنا نحبها تجيني طريه وتجيني لداخل معمره بثقب كيما الموسكوتشو، على هذا نديرها طريه تتلاصق في اليد ديال البنات. راني نخدم فيها بهذا الشكل، نضيف بشويه. دوك تشوفوا القوام اللي تحصلت عليه. حصلت على هذا القوام راهو شبه رايح يعني ثقيل غير شويه على تاع الكيك. بهذه الطريقه راح نجيب البلاطو تاعي ندهنه بالماء ونغطيه بالبابي كويسون. هكا انا حباش نضمن ان الوصفه تاعي ولا الحلوه تاعي ما تلصقليش. حطيت البابي كويسون، راح نبدا نحل هذيك العجينه، نبسطها على هذاك البابي بالاستعانه بالزيت. يعني راح نحط يدي في الزيت ونمشي حتى نمشيها كامل. بالنسبه للسمك كاين اللي يحبوا رقيق، كاين اللي يحبوا خشين. نتوما على حساب السمك اللي تحبوه والبلاطو اللي تحبوا ديروه. اذا حبيتوه خشين ديروا بلاطو يكون اقل من هذا، اذا حبيتوه رقيق ديروا بلاطو كبير. ديروا في بالكم فقط لانه فيه البيض بزاف وفيه الخميره راح يتنفخ وراح يتضاعف الحجم تاعو. نحاول نخبزو كامل قد بعضها، يعني يجي كامل قيس واحد، ما تجيش جهه طالعه وجهه هابطه، باش كامل الحبات يجيونا كيف كيف. نخبزو بهذا الشكل، نحاول نسييه بالاستعانه بالزيت لانه العجينه نتاعنا راهي تتلاصق. ونجيب كميه من المعجون، حوالي كاس معجون، راح ندهن السطح تاعي تاع الحلوه بالمعجون بهذا الشكل. هنا بالنسبه للعجينه انا كنت خليت كميه من العجينه تاعي، حوالي 200 غرام تاع العجينه باش نسكرفجها ولا نربيها من فوق، يعني ما خبزتهاش كامل. راح نمشي المعجون تاعي. وهنا علاه درنا البابي كويسون، درناه حتى باش المعجون كي يسيح ليه الحواف ما يتحركش، يعني راح يلاقيه هذاك البابي كويسون راح يبقى كامل داخل ماهوش راح يسيح. اذا ما توفرش عندك البابي كويسون كي تكوني ديري في المعجون ما ديريش الحواف، ديري ركزي تقريبا على الوسط، والحواف من بعد مع السخانه تاع الفرن راح يمشي وحده. هنا ندير هكا كميه معتبره حتى تغطى لي كامل هذاك السطح تاع العجينه تاعنا. وبالنسبه للكميه اللي خليتها كيما راكم تشوفوا راح نزيد نشيحها بشويه تاع الفارينه. هنا نحتاجها تكون حاكمه روحها باش تقدر تمشي لي في لاراب، اذا خليناها طريه مستحيل انها تتربى معنا. وراح نبدا نربي. بالنسبه للاراب تقدروا باش يجيكم الشكل باهي والشكل مليح ما تستعملوش هذا الاراب، ما ننصحكمش بها لانه الجهه رقيقه راح تكون رقيقه بزاف، اني نجرب معكم، والجهه الخشينه راح تكون خشينه بزاف. حاولوا تستعملوا هذا الاراب اذا كان توفرت عندكم. وكي تكونوا تديروا مشيو بهذه الطريقه، ما تمشيوش وترجعوا لورا، يعني مشيو في طريق وحده باش تحصلوا عليه خطوط هكا، يعني شعيرات شعيرات باش ما يجيكمش كتل كتل. بهذا الشكل نحاول نوزع العجينه نتاعي على كامل هذاك السطح، نحاول نغطيها كامل ندير عيني ميزاني، عيني ميزاني، ما نديرش في بلاصه ونخلي بلاصه فرغانه، نحاول نوزع عليها كامل بهذه الطريقه.
وهنا الحلوه تاعي من بعد ما وزعت عليها كامل هذيك العجينه المرابيه اللي كنت كرفجتها في الراب، راح نحطها طيب. راح طيب لي هنا مده 20 دقيقه حتى من 15 حتى 20 دقيقه على حسب الفرن تاعكم. ما تقويولهاش بزاف هكا باش طيب وما تبقى لناش عجين. ونحمروها من تحت ومن فوق مليح بهذا الشكل. هنا ما تقسموش الحلوه تاعكم وهي سخونه حتى تهدى شويه، وقسموها بالموس تاع المنشار. هنا كلمسه فقط وهي سخونه، تقدروا ترشوا عليها سكر كلاسي او سكر غلاس او سكر لورطب عفوا. بهذا الشكل يعني الوصفه التقليديه كانت بهذه الطريقه. تخليوها تهدى شويه من بعد باش تقصوها، لانه اذا قصيتوها وهي سخونه المعجون راح يسيح لكم، وهي بعد راح تتشقق معكم وما راحش تساعدكم في القصان. وهذا هو الشكل النهائي تاع الوصفه تاعنا او الحلوه تاعنا. جات هشيشه وتذوب في الفم، يعني مزيج بين الحلويات الجافة والموسكوتشو، يعني تجي قمة في الروعة شكلا وذوقا. نتمنى أن الوصفة تكون عجبتكم وتجربوها وتنجحوا فيها. هنا راح نقسم معكم حبة تشوفوا الشكل تاعها من داخل، شوفوا كيفاش طلعت معايا حمراء، راح نقسمها معكم باش تشوفوها. هذا هو الشكل تاعها. نتمنى أنه تكون عجبتكم. ما تنساوش تخليوا لي تطبيقاتكم على صفحتي في الانستغرام وفي الجروب تاعنا في فيسبوك، راح تلقاوهم في صندوق الوصف.